عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نحن ندرس من الكتاب ندرس التمرين الأول. عندنا صفحة رقم 29، فنحن ندرس من صفحة رقم 29 من 29 إلى 31 التدريب الأول. التمرين الأول عندنا: أجب عن الأسئلة الآتية. أجب عن الأسئلة الآتية. السؤال الأول: أين الكتاب؟ أين الكتاب؟ جوابه هو على المكتب. هو على المكتب. هو على المكتب. مكتب. ثم بعد ذلك السؤال الثاني: أين محمد؟ أين محمد؟ هو في الغرفة. هو في الغرفة. هو في الغرفة. في الغرفة. السؤال الثالث: أين الساعة؟ أين الساعة؟ الساعة هي مؤنث، فنكتب هي على السرير. هي على السرير. هي على السرير. هي على السرير. السؤال الرابع: أين ياسر؟ أين ياسر؟ أين هو؟ هو في الحمام. هو في الحمام. هو في الحمام. السؤال الخامس: أين آمنة؟ أين آمنة؟ جوابه هي في المطبخ. هي في المطبخ. هي في المطبخ. المطبخ من طا مطبخ. هي في المطبخ. السؤال السادس: آمنة في الغرفة؟ آمنة في الغرفة؟ جوابه لا. هي في المطبخ. هي في المطبخ. لا، هي في المطبخ. لا، هي في المطبخ. أياسر في السؤال السابع: أياسر في المطبخ؟ لا. هو في الحمام. هو في الحمام. هو في الحمام. لا، هو في الحمام. السؤال الثامن: من في الغرفة؟ من في الغرفة؟ جواب محمد. محمد في الغرفة. محمد في الغرفة. السؤال التاسع: ومن في الحمام؟ من في الحمام؟ ياسر في الحمام. ياسر في الحمام. ياسر في الحمام. السؤال العاشر. السؤال العاشر: ماذا على المكتب؟ ماذا على المكتب؟
الكتاب جواب الكتاب على المكتب الكتاب على المكتب. السؤال السؤال 11. السؤال 11. ماذا على السرير؟ ماذا على السرير أو تقول الساعة على السرير. الساعة على السرير. الساعة على السرير. الساعة على السرير. نعم، الآن انظروا صفحة رقم 30. صفحة رقم 30. اقرأ واكتب مع ضبط أواخر الكلمات. المدرسة، في المدرسة، في البيت، البيت، الغرفة، الحمام، في الحمام، في المطبخ، المكتب، على المكتب، على الكرسي، السرير، على الكتاب، في المسجد. نعم، التدريب بعده اقرأ واكتب. الجملة الأولى الطالب في الجامعة. الجملة الثانية الرجل في المسجد. الجملة الثالثة أين التاجر؟ هو في الدكان. الجملة الرابعة القلم على المكتب. الجملة الخامسة أين زينب؟ هي في الغرفة. الجملة السادسة أين الورق؟ هو على المكتب. الجملة السابعة أين المدرس؟ هو في الفصل. الجملة الثامنة أين ياسر؟ هو في المرحاض. الجملة التاسعة الشمس والقمر في السماء. الجملة العاشرة من في الفصل. نعم، الآن بعده تمرين تأمل. صفحة رقم 31. تأمل ما يلي: محمد، آمنة، خالد، زينب، حامد، فاطمة، ياسر، مريم، عمار، عائشة، سعيد، خديجة، علي، صفية، عباس، رقية. نعم، انظروا بعضه اقرأ واكتب مع ضبط أواخر الكلمات. حامد، زينب، آمنة، عمار، سعيد، فاطمة، مريم، علي، خالد، عباس، عائشة، محمد، صفية، خديجة. هذا كان درسنا الدرس الرابع والحصة الثانية. قد أنهينا الدرس الجزء الأول. قد أنهينا. ففي الحصة القادمة إن شاء الله ندرس الجزء الثاني من الدرس الرابع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كان عند أحدكم أي سؤال فهو
يرسل الرسالة على واتساب. أنا أكتب هناك رقم أكاديمية. هذا رقم واتساب. أنتم أرسلوا إذا كان أي سؤال أرسلوه في واتساب. مع السلامة.